إلى من يذهب العبد إلا إلى مولاه، وإلى من يلتجئ المخلوق إلا إلى خالقه. إلهي لو قرنتني بالأصفاد ومنعتني سيفك بين الأشهاد، وذللت على فضائحي عيون العباد، وأمرت بي إلى النار، وحلت بيني وبين الأبرار، ما قطعت رجائي منك، وما صرفت تأميني للعفو عنك، ولا خرج حبك من قلبي. وسترك علي في دار الدنيا. سيدي أخرج حب الدنيا من قلبي، واجمع بيني وبين المصطفى وآله، خيرتك من خلقك وخاتم النبيين محمد صلى الله عليه وآله، وانقلني إذ الخلائق في شأن غير شأني، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه، وجوههم يومئذ مسفرة
وجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة وذلة. سيدي عليك وأولي ومعتمدي ورجائي وتوكلي وبرحمتك تعلقي تصيب برحمتك من تشاء وتهدي بكرامتك من تحب.